هذا كتاب من محمد رسول الله رب العالمين إلى من يطرق الدار من العمار والزوار إلا طارقا يطرق بخير. أما بعد، فإن لنا ولكم في الحق ساعة، فإن كنت عاشقا مولحا أو فاجرا فهذا كتاب ينطق علينا وعليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون ورسلنا يكتبون ما تمكرون. اتركوا صاحب كتابي هذا وانطلقوا إلى عبدة الأصنام وإلى من يزعم أن مع الله إلها آخر لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. آمين. لا ينصرون. حميم عين سين قاف. تفرق أعداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.